بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أعزائي طلاب الصف الثالث الثانوي، أهلا بكم في الفيديو الثامن في حل كتاب التوقعات في الفيزياء، ودرس النهاردة اللي هو تقسيم الجهد والتيار على المقاومات. تعالوا ندخل على الحل على طول في بنك الأسئلة. السؤال الأول بيقول كون التيار مر في المقاومة سي. بص على مقاومة سي، التيار اللي بيمر في المقاومة سي بيقول لي هنا تلت التيار اللي بيمر في المقاومة ايه. فاحنا لو افترضنا ان التيار اللي بيمر في المقاومة ايه اي، يبقى التيار اللي هيمر في المقاومة سي اي على 3، يبقى التيار اللي هيمر في المقاومة بي 2 على 3 اي. ماشي كده. بيقول لي عندما يتحقق الشرط التالي، يعني الشرط ايه اللي احنا قايلينه لسه حالا. بيقول لي هنا تعالى بقى نشوف ايه العلاقة بين المقاومة سي والمقاومة بي. تركز كده مع بعض. احنا قلنا هنا التيار بتاع سي تلت اي، ماشي، والتيار بتاع بي 2 على 3 اي. يعني اذا دلوقتي تيار المقاومة بي ضعف تيار المقاومة سي، تمام كده. وبالتالي المقاومة بي سوف تكون نصف المقاومة سي، وبالتالي الاختيار الصحيح بتاعنا هيبقى الاختيار د. وما ننساش نعدل المقاومة بي، يبقى هنحذف كلمة ضعف ونحط مكانها نصف المقاومة سي للأمانة العلمية. دخلنا على السؤال رقم 2. السؤال رقم 2 بيقول لي يمثل الشكل جزء من دائرة. بيقول لي فيكون التيار المر في المقاومة 30. المقاومة 30 اللي تحت دهيت يساوي نقطة. تركز كده مع بعض. أنا عندي التيار اللي داخل هنا 1.5، تمام كده. فطيب هنا التيار اللي داخل هنا 1.5، فنيجي نركز كده مع بعض. التيار هنا هيتوزع على الفرع ده والفرع اللي هو باقي المربع او المعين. فاحنا لو احنا افترضنا دلوقتي ان المقاومة دي 70، تمام. طب المقاومات اللي على الفرع الثاني اللي مع التوازي 50 و30 80 و60 140، يبقى الفرع ده 140 اوم زي ما انا عامله لك كده. يبقى نلاحظ هنا ايه؟ نلاحظ هنا ان المقاومة بتاع الفرع اللي على اليمين ضعف المقاومة اللي هي على الشمال اللي هي ايه 70. وبالتالي يبقى تيار المقاومة 70 قد تيار المقاومة 140 مرتين. يعني اذا هنا التيار هنا يبقى 1، ماشي. وبالتالي الباقي بقى في المقاومات اللي 140 يبقى 5/10. وبالتالي التيار اللي هيمر في المقاومة 30 هيبقى 5/10 أمبير. وبالتالي الاختيار الصحيح بتاعنا هيبقى الاختيار باء. انتقلنا للمسألة رقم 3، ودي برضك مسألة مهمة. بتقول لي في الدائرة الموضحة جميع المقاومات متساوية. بيقول لي فإن العلاقة الصحيحة بين التيارات الموضحة بالشكل هي. نركز كده مع بعض. طبعا الأول هنشوف التيارات ماشية ازاي. أنا عندي تيار المقاومة R اللي هو I1 اللي هو دي في التوالي، ماشي. طيب شوف كده هنا I3 وI4 المقاومتين ده هما متوصلين على التوالي، يبقى تياره ما يبقى ايه؟ هيبقى تيار واحد. يعني هنا التيار بتاع R الأولى بيساوي التيار بتاع الR التاني. طب تعال نشوف كده الفرع اللي تحت اللي هو I2 في مقاومة R فقط. فنلاحظ هنا ايه؟ هنلاحظ هنا ان تيار المقاومة 2 ضعف تيار المقاومة I3 زائد I4. كده واضحة؟ لأن طبعا هنا ايه 2R وهنا R. فتعالى كده نركز كده مع بعض. يبقى عندنا دلوقتي هنركز في الجزء اللي احنا بنقول عليه دلوقتي. أنا عندي دلوقتي I1 تمام كده. يبقى إذا احنا افترضنا هنا التيار هنا يبقى هنا 1 ويبقى هنا 2 ويبقى هنا 3. واضحة النقطة دي؟
يبقى إذا دلوقتي اي واحد هتساوي كام؟ 3 اي 3 هتساوي 3 اي 3 ماشي، لأن دي واحد ودي 3 يبقى اديها 3 مرات. وفي نفس الوقت بتساوي أيضا 3 اي 4 لأن التيار في 3 و4 واحد. طب تعالى ننزل تحت كده. أنا عندي هنا اي التيار اي واحد بتلاتة ماشي، والتيار اي اتنين باتنين، يعني اي واحد على اي واحد على اي اتنين هتبقى 3 على 2. يبقى اذا اي واحد هيساوي 1.5 اي 2. تعال شوف ده الحاجات دي هتتحقق في الاختيار طبعا جيم، وحضرتك تراجعه تاني عشان تفهم المسألة أكتر. بعد كده دخلنا على المسألة رقم 4. المسألة رقم 4 أيضا يعني هي بتجمع توزيعات التيار، وفي نفس الوقت أيضا مرتبطة بقانون كيرشوف الأول. بيقول الشكل المقابل يمثل جزء من دائرة كهربية بالاستعانة بالمعلومات في الشكل، فإن التيار في المقاومة 15 هيساوي نقط أو. المقاومة 15 اللي هي المقاومة 15 اللي طبعا فإن تيار المقاومة 5، تيار المقاومة 5 معذرة دي اي 5، دي اي 5. عدلها كده ونركز فيها كده مع بعض. طب نركز كده مع بعض. التيار الداخلي هنا 10. شوف كده، شوف هنا التيار احنا قلنا هنا المقاومة بتاع الفرع ده 2 والمقاومة دي يبقى إذا هنلاحظ هنا إيه؟ هنا تيار المقاومة يبقى اي 2 هيبقى قد اي 1 مرتين، يعني نقول هنا ايه؟ اي 1 اي 1 ب1 امبير، واي 2 هتبقى ب2 امبير. طيب بما ان هنا الفرع ده والفرع ده ار وار تمام كده، يبقى هنا 2 و2 واضحة كده على حسب تيار المقاومة اي 2. بعد كده نيجي بقى نشوف ايه التيار اي 5 بتاع المقاومة اللي تحت. نركز كده فيه مع بعض. انا عندي هنا هجمع التيارات دي، انا عندي 1 و2 3، 3 و2 5، 5 و2 7. يبقى اذا التيار اي 5 هيساوي الباقي. الداخل 10، الداخل 10 امبير والخارج 7 امبير. يبقى اذا على طول اي 5 هيساوي 3 امبير، وبالتالي الاختيار بتاعنا الصحيح هيبقى الاختيار ب. بعد كده دخلنا على مسألة رقم 5، وايضا مسألة امتحان جات قبل كده اللي هو في 2023. المسألة دي بتقول يوضح الشكل جزء من دائرة كهربية المقابلة، فإن قيمة الآر. تعالى بس نشوف كده. هنا التيار الداخل هنا 3.5، فالفرع عنده النقطة ايه ديت؟ أنا عندي الفرع ده هو تياره 2 تمام، وتيار الفرع اللي هو المقاومة 3 دهيت 1. يبقى تيار الفرع ده هيبقى كام؟ هيبقى الباقي اللي هو 5/10. طيب أنا عندي معايا دلوقتي هنا ايه؟ معايا دلوقتي الفرع ده اللي هو اي سي توازي مع الفرع اي سي التاني اللي جنبه ده. يبقى اذا دلوقتي هنا الفي على الفرع ده بتساوي الفي على الفرع ده، يبقى اذا اي في ار، يعني هنا 3 في 1 هتساوي التيار بتاع الفرع اللي هو على اليسار دوت 5/10. نفتح قوس اللي هي ايه؟ ار زائد 2. طبعا باستخدام الآلة الحاسبة وباستخدام برنامج الألفا تطلع على طول قيمة الار هنا كام؟ تطلع 4 طبعا اوم. وهي ديت المسألة الأخيرة في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.